المراقبين في بلدة تسيل 2/6/2012. يا شباب يحب الله يرجع عليكم، يحب الله يرجع. بعد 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 يحب الله يا شباب. 2/6/2012 مراقبين في بلدة تسيل. ارجع. قاعد يصور بعد عنه، خليه يصور. ارجعوا يا شباب. ها يصور ما انا خليهم يسمعوا. We follow you. شباب ارجعوا لورا، ارجعوا لورا يا شباب. خلينا نصور. بعد شوي، بعد شوي. We don't go into it. We want to see first the place where the woman died. Yes. Hassan, Hassan, what do you think is better? What do you think is better? To go directly to the place that they are attacking now, or to see these houses? وجهة نظرك الافضل نروح على الخريج نهاجم هلا ولا نكمل هون جولتنا؟ نحن جولتكم بتصير تستمر فقط نصف ساعة، نصف ساعة فقط. ارجعوا لي وارجع عليكم الله خلونا ما يا شباب لا حدا يحكي، لا حدا يحكي، لا حدا يحكي. هو طريق واحد. صح. شو في؟ انا